السلام عليكم اخواتي، لاباس عليكم بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم الفيديو جديد، وصفه جديده وخفيفه. اليوم غادي نوجد معكم جوج وصفات، وحده مالحه وحده حلوه على بركه الله. كما تشوفوا هنايا عندنا هنايا الفرماج محكوك، وعندي شويه الفرص، الملحه والثومه والابزار خرقوم، والسكينجبير. وعندنا هنايا الكريمه، نستعملوها في الاخير اللي كما حبيتوا. بغيتوا ديروا هاد الكريمه ولا ديروا داك الفرماج المثلثات. وعندي هنايا جوج شكارات ديال دوريتوس، وعندي هنايا الكيب فيلي، هو صدر الدجاج. غادي نديروه في داك الفرص، غنخلطو نديرو في الفرص. وصويا نسيتها، ما قدمتها. وهذا هو الطاكوس اللي غادي نعمر فيه. والزيت الروميه كما تشوفوا هنايا. غادي نبدا نخلط، ولا درت الزيت والعطريه كما تشوفوا هنا معايا، من الابزار والخرقوم، سكينجبير، ملحه والثومه بودره، شويه الصويا، ويتخلط هكا مع بعضياتهم مزيان باش تدخل فيها كل شيء، العناصر. والملحه ما نكثروش في الملحه، حيت مازال غادي نديرو في داك دوريتوس الشيبس، هو مالح شويه. وغادي ندير الفرماج في الاخير حتى هو مالح. كما تشوفوا معايا هنايا خلطت كل شيء، حيت في الاول كنت يعني هضرت مباشره، ولكن في الاخير لقيت الفيديو طويل بزاف وبدلت قصرت فيه شويه. والمهم هنايا كما تشوفوا معايا هنايا خلطت كل شيء مع بعضياتهم. وهنا عندني الفرص باش نخلطوا مع شويه د الماء. كما تشوفوا معايا هنايا كنخلطوا مع الماء، وكندير فيه العطريه اللي بقات ما درتهاش كل شيء في الدجاج. نخلطوا هكا مزيان، والطحين يعني على حسب المقدار اللي عندنا صدر الدجاج الفيلي. وكناخذوا هكا داك الفيلي ونديرو في هذا لاصوص ديال الطحين، وننزلوا في الاخر في داك الشيبس. كيجي زعما يجي مزيان وكيطيب في الفران. يعني ما كيطيبش في الزيت باش غادي نقول راه مزيت ولا. المهم كما تشوفوا معايا نكمل هذه المرحله. كنديروا في الطحين وفي داك الشيبس، نلويه في داك الشيبس، خلطو مزيان حتى كيتلصق فيه. كنكثروا شويه من هذاك الطحين اللي خلط، ونزلوا هكا كما تشوفوا. ونخدم بيديا باش يلصق فيه مزيان، حيت باش ما يطيحش ملي كيطيب كيطيح، يعني ما كيبقاش لاصق بزاف. وكنستمر في هذه الخدمه حتى نكمل نورمال. نكمل الطاوه ديالي داك الدجاج كلشي كنديرو في نخلط مع داك الفرص والشيبس، ونبقى نستفو هكا في الطاوه ديال الفران. يكون عليها ورق الزبده باش ما يتلصق. كيجي من الاحسن على ورق الزبده باش ما يتلصق لا في الطاوه. المهم نكمل هاد الطريقه، وغادي تشوفوا كيفاش في الاخر كيفاش درت له. وهذه هي الطاوه ديالي ديال الفران، درت جوج على حسب الافراد العائله. وهنايا درتو في الفران حتى طاب، ما كياخذش يطيب بزاف، شي 20 دقيقه. النار تكون مهيله، ما تكونش مجهده بزاف. كندهنا داك الطاكوس بالاخر بالكريمه. هاد الكريمه حنايا عندنا شويه حامضه، واللي ما عنده هاد الكريمه يقدر يدير داك الفرماج المثلث، ولا يدير الكاتشوب، ولا اي على حسب الاختيار.
انا ولفت كندير هكا بهاد الكريمه، ونستفو هكا في الطاكوس. جبت هذاك الطاكوس صغير ودرع عليه الفرماج ونلويه هكا، وبغيتو تلصقوه بداك الطحين اللي درت فيه الدجاج، ولا ديروا هذوك العويدات ديال السنان كيتلصق بهم باش ما يتفتح. وكنستمر هكا في هذه الطريقه، وندير نستف هذاك الدجاج كما تشوفوا معايا ونلويه، ونستمروا في الخدمه ديالنا حتى نكمل كلشي داك الدجاج. وكل واحد كيف يبغي، يعني بغيتو ديروا شي صوص اخر ما كاين مشكل، كل واحد الذوق ديالو. وهكذا غادي نستمر، والطريقه سهله، كيجيو خفافين، يعني ما فيهمش الدهنيات بزاف، وصافي. وهنايا غادي نديرو في الفران واحد 10 دقائق، ما نخليوش يتحمر بزاف باش ما يتحرق. وهذا الشيء ما كان. ودابا غنمشي معكم الوصفه الثانيه، حتى هذه سهله وما كتاخذش الوقت بزاف، وفي الطريق يعني كتكون حلوه بين الحلاوه ومالحه، حيت فيها الاخر فيها الفرماج. عندي هنايا الورقه ديال 40، عندي هنايا الاخر الفرماج، الزيت، ماشي نص الكاس، ما يكونش نص الكاس، ربع الكاس، والسكر كذلك، اللي بغى يزيد في الحلاوه يزيد على حسب الحلاوه، والخميره د الحلوه، وعندي فانيل سائله، وثلاثه د البيضات. وهنا على بركه الله نبداو في الطريقه. نخلطوا ثلاثه د البيضات، ونزيدوا عليها الزيت والسكر، ونخلطوهم مزيان تيذوبنا داك السكر. يعني واحد الطريقه سهله ما كتاخذش الوقت بزاف، وفي نفس الوقت كتجي يعني كيجيو بحال الشنيك، ما هم حلوين ما هم مالحين. والفانيل كما تشوفوا هنايا، اللي ما عنده هذا الفانيل السائله يدير غير فانيل ديال السكر، والخميره حتى هي باش ما ننساهاش. وهكا تخلط مع بعضياتهم، حيت زربت شويه في الفيديو، كان الفيديو طويل ومن كتاخذ بزاف د الوقت، واحد يعجبلو يتفرج، واحد يقول يعني الفيديو كيجي طويل يبقى يدوز، يعني ما يشوفش على خاطره. وكما تشوفوا هنايا غادي نبدا في الطريقه. وكنت نسيت الحليب، نص الكاس ديال الحليب، على حسب يعني شحال غادي دير. الا الانسان بغى يدير بزاف يدير حتى الكاس ديال الحليب، والسكر على حسب الذوق. وهنا غادي نبدا في الورقه، وديك الورقه كنديرها في المهم في داك الزيف، باش ما يعني ما تدخل، ملي كيدخل الهواء ما كتبقاش رطبه. وكنديرها في هذاك الخليط ديال البيض والعناصر اللي فيهم كما تشوفوا هنايا. وكناخذ من الجبن اللي كاين، يعني الجبلي ولا المثلث ولا اي جبن اللي عندك في الدار تقدري تستعمليه. وانا نستمر في هذه الطريقه، نعمر هذه الورقه ونبقى نطوي فيها، نطويها بحال محنشه هكا. هذه هي الطريقه ديالها. صافي من نعمرها ونطويها ونبقى ندور فيها هكا بحال محنشه. يعني واحد الحاجه ساهله درتها في اخر لحظه حتى كيجي يقرب المغرب. وناخذوا الطاوه ديال الفران او الصينيه كما تشوفوا معايا هنايا. كنت دهنت هذه الصينيه كبيره، ولكن في الاخير بدلتها حيت جات ليا كبيره بزاف، وقلبتها للطاوه اخرى وحده صغيره حيت على حسب افراد العائله.
وكما تشوفوا هنا هذه هي الطريقه، نديرها هذه في الوسط باش تجي مدوره، وندير الثانيه كما تشوفوا معايا. يعني الطريقه سهله. واللي ما بغاش يديرها كيخدم بيدو يدير غير بالشتاء، يعني كل واحد الخدمه ديالو، ولكن الخدمه ديال اليدين هي اللي كتجي سهله وكتحكمي فيها. ونستمروا نعمروا هكا هذا الجبن، نديرو هكا بالمستطيل، ونستمروا في هذه الطريقه كما درت الاولى. ونطويها ونديرها مع بقى نلصق معاهم، كتجي هكا دايره، تبقاي دوري حتى تكمل. يعني ما سهله وما كتاخذش الوقت بزاف. ايوا هذه هي الطريقه كما تشوفوا معايا، واحد الحاجه سهله. كندير معكم هذا الشيء غير على حسب الاشتراك وصافي. المهم نجمعوا حتى نديرها بالدوره كامله. كما تشوفوا هنايا بدلت الصينيه، كانت هذيك الصينيه جات ليا كبيره بزاف. وهنا عاود الطريقه باش نكملها، كندير 2 بيضات والزيت ربع. يعني الزيت ما تكثروش الزيت، حيت ملي كتخرجيها في الفران ما غاديش تعجب لك، حتى كتبرد عاد كتجي مزيانه، كتجي مزيته شويه. وكما تشوفوا هنايا درت 2 بيضات، وديروا ربع ديال الكاس ديال الزيت وشويه ديال الفانيل، ونزيد لها الخميره والحليب بحال الاول. يعني لما في الاول ملي كندير داك الخليط الا شاط هو اللي غادي نديرو، الا يعني ما قدليش ندير الخليط الثاني من جديد، غير شويه ديال الخميره ماشي بزاف. نستمر هكا في هذا الخليط ونكبو هكا فوق هاد المعجنات كما تشوفوا معايا، وندخلها للفران. ما كتاخذ الوقت بزاف، غير ما كتاخذ حتى 20 دقيقه. الفران ما يكونش يسخن بزاف، وكل مره نبقاو نشوفوا واش تحمرت ولا لا، غير تحمر وصافي كيطيب داك الخليط صافي تجبديه. وهنا غادي تكون النهايه. وكنشكركم، نشكر جميع اللي دعموني واللي اشتركوا معايا واللي كيديروا لي اللايكات. كاينين بزاف اللي اشتركوا معايا، كنشكركم بزاف بزاف. وما تنساونيش في اللايكات، يعني غير الدعم والاشتراك. وهذه هي النتيجه كما تشوفوا هنايا، كيجيو بحال الشنيكات صغارين وفي وسطهم داك الجبن. وملي كتبرد هي عاد كتجي عاد ألذ، والله العظيم غير جربوها. وهذه هي الطريقه الاخيره. هذه هي الطبله ديال الفطور، درتها خفيفه. وهاد الصوبه كنت درتها معكم ديال القرعه الخضراء. هذا هو الطاكوس اللي درت معكم، كيجي خفيف ولذيذ وسهل وكيبغيو حتى الولاد. يعني انا كنمشي على الطريقه ديال الولاد. المهم هنا غنخليكم، كنشكركم جميعا جميعا، والسلام عليكم ورحمه الله.